يا الله، السلام عليكم شباب. متاح ان شاء الله نشاوى بلبلي تبزير عراقي مخاليف شادة، طيور جاهزة ان شاء الله وسعرها مناسب جدا. سعر الزوج 20,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليه بالوصف، واضافة الى الرقم روابط قنوات البقية. صحة ونظافة خير من الله، وتبزير عراقي انتاج محمية. طيور ان شاء الله للموسم جاهزة ان شاء الله، بس تتخلى بمحمية وتستقر ان شاء الله جاهزة للموسم. هاي الطيور صحة ونظافة قدامكم. الرقم مالتي نفسه شباب بواتساب، اللي يحب يشتريهن يتصل بي على الرصيد او على الواتساب، وان شاء الله ما قصروا يا طيور خير من الله صحتها، وكل عراقي امانة الله ما بيهن طير مستورد.